يلا معشوق بوسي. هاي اللقاء الاول بين معشوق وبين كوكتيل. بوسي بوسي معشوق، معشوق بوسي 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 معشوق. هالصيصان بس لك معشوق شو عم بيصير؟ تعال تعال معشوق، تعال تعال. ما طلع على ظهره. عملية اغتصاب. يخرب بيتك يا معشوق. معشوق تعال. معشوق عملية اغتصاب للكروان للكوكتيل. يا لطيف حبيبي، قل له حبيبي، قل له حبيبي حبيبي. لا معشوق، معشوق صار قليل ادب. معشوق قليل ادب صاير. لك شو معشوق حبيبي نازل. تعال تعال. تعال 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 حبيبي معشوق. لا مو معقول انت، مو معقول يا معشوق، مو معقول، مو معقول، مو معقول انت يا معشوق شو عم تعمل؟ قليل ادب صاير. هالصيصان ما هالصيصان معشوق. عيب عليك لك والله عيب. تعال عندي يا شو، تعال عندي تعال. لك معشوق شلون عم يعضني مستنفر وعم يضربني. يلا روح لشوف، روح معشوق. تعال عندي. هيك لك شو عم يعضني، عضني بشراسة لاني عم باخده من قدامه. ليك شو عم يعض. يلا روح. هيك هلا اذا بحط اصبعتي بيهجم عليها. لك اخ والله عم يعضني بشراسة، يخرب بيتك. هيك معشوق شو عم بيعمل، اول مرة هيك بيعمل. يلا روح. لك اخ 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 عم يهجم، رد الهجم علي. روح يلا روح، روح لعنده. يلا معشوق. بوسي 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 هالصيصان. شوف اذا حطيت اصبعتي شو بده يعمل. اخ لك عم يعضني والله قوي، يخرب بيتك. لهون وبس يا معشوق. تعال سيف.